البسيسه معناها عندها قيمة غذائية هي قوية كبيرة كبيرة على برشا. الآخر. اما عندنا beaucoup de variétés، اللي بالعدس واللي بالشعير واللي تويك زادوها شوية ضخامه، زادوها الفاكهه، معناها source معناها d'énergie et de fibres، surtout de fibres. عندنا زاده اكلات شعبيه، معناها قبل كانت الناس الصباح تفطر فطور صباح، مش قهوة وكرواسون، كانوا يفطروا فطور صحي. لبلابي. اي، يعمل لك شكشوكه فلفل وطماطم في الصيف، يعمل لك عجه، يعمل محمص، معناها حاجات اللي تعطيهم القيمة الغذائية متوازنة والخضره، وانه يكثروا شوية من الخضره. حاجة من الحاجات اللي يلزمها نخدموا عليها، فهمتني، وخاصة هذا يتبع دور المجتمع المدني، هو التثقيف اللي هو يتسمى ناقص في تونس. هذه حاجة من الحاجات. معناها الحاجة الاخرى انه ما نجموش ناثروا عليها برشا إن اذا كان ما نوعيوش المستهلك. معناها يلزمنا نرفعوا في مستوى الوعي نتاع المستهلك. سلسلة سي لازمنا نبداو بتوعيه المستهلك باش نتعداو لاي خاصة استهلاك السكر واستهلاك les glucides، معناها بصفة عامة الفارينة. المستهلك يلزمه يكون واعي بالخطورة استهلاك المواد هذيا، معناها مش ما نستهلكوهاش، ما نفوتوش حد معين من الاستهلاك اللي يرجع بالضرر على الصحة. وإذا كان يستحفظ على صحته تلقى روحه استحفظ على مكتوب. هذايا متفاهمين فيه هذا.